مساهي البوسيقي بلا ما نهضر دفا موحى شريف حناش تاع حمار بي الى قد غال غورس الى نصوض الرحمه فلاس يمين صغا يظل يموت شريف حناشي يوني على قال يتسوشي خدم المناطق ناغي كلوب نجي اسكا دونك باش نعرف مسير تاكي ثانو كودي سيتي زي وزوماس مصطفى معزوز انا نغماسي مصطفى مرحبا سيك ما زول فيك سليم زول فين تقاوني زول فين يتوالين ورا تي ماشي مصطفى معزوزي عندنا ناس اشوريا وانا في ماشي واحد شريف حناسي بصح يونيز مراد انكار اين يخدم يعني جياس كاين خدمه مناطقنا هذه حمر الساكيز معك بليك l'Algérie en général et la Kabylie en particulier sont deux ساكي يتوامضل يون برغاز يفكناطاس le sport en général, le football en particulier, surtout, et la GSK. La GSK qui a fait partie de sa vie. Moi, je suis un petit au président et qui a consacré toute sa vie pour son club. Moi, je suis un Sagir. Nous avons pas sous gommina la blique يموت. خاطر نكوني ما دنيني في سليمة جماعة سي مالورو دو كونستاتي كان مي يموت يون عاد المكتي بليك ذرقاز ما يموت يون عاد نيني بليك فينالمون والله سي ان كرون طوم في برايا ناس ميدر معطوب كريتيكين شرع ماشي الكل مع شريف حناشي لي ديرنيير زاني il a subi l'insupportable ولاش وين كان نوح شريف هذه سيبورتين اين يرفد المسكين خدمنا في مارسا خميس كتبت لي الحيوض رقمنت شمسنت فهمت تو سا بور دي جيستيون سبورتيف فهمت فوالا سكي في مال دونك زعمت مسكين سي لا جيسكا شوف سي لا بتيت بورت Et sauf c'est la petite porte, lui qui a ramené des titres pour l'Algérie d'abord et pour la Kabylie et la GSK ensuite. Malheureusement, c'est la haine. Et le président actuel, il a traité de fils de Harki. Alors, on va décider qu'il est un grand homme. Est-ce que les valeurs de la Kabylie, Salim, qui nous l'a, j'arrive pas à comprendre. C'est le Rachid Glen. ديال التزلت ديال 4 باش نحضر من الجنازه الاول فصاروا ثاني باللي كاركازاكيو خاصك ني لا في دي زيرور دي لا جيستيون لا جي اس كا مي ديون ونزميرا ننكر ونزميرا انتسو اين يخدم الناس اين يخدم بليطو ماشي ماشي يترفع في لا جي اس كا باسكو الا توجور نتمكسيو الحاجه الهان الحاجه ندير نساعدوك ولاش مون بارفي مصطفى شي تخال ضغط الصمت سي كوا كوم سا بيرسوناليتي حكينا شوف الناس مول شغل ظرف ماشي بحال شي كان كي في حاشا في لاجي اسكا كواك اسمي سي لاجي اسكا صحراء ميت خاطر كيسنا لا الصفا سليم هذيك une information اللي سيبورتيونا جيسكا الزرب باللي محشريف حناشي par exemple il a mis l'action de la société la GSK il n'est pas président mais là il a 200 actions il est président donc la GSK les sociétés ont fait que un complot c'est vrai qu'il y a qui était contre sa gestion mais que j'ai jamais touché la personne mais à quel moment tu as jusqu'à Salim, il fait manis parce que c'est son milieu naturel. Moi, je suis là, jusqu'à l'oxygène. Absolument. Là, jusqu'à, il n'a plus d'oxygène. C'est un sportif. Mais, tu dis, pour un témoignage, c'est un deux-boissel. Est-ce que tu dis, Salim, il n'a aucune marche le vendredi, tellement... سبحان الله ثاني اولنا مصطفى طيب مصطفى دينا اولنا عطاش محشني في حنا شي توسل اون طونك بريزيدون لا جي اس كام يلا فو بوبلي كوم كاليتي جوار يعني اسمينا جوار يتوسل باللي سي جوار يلعبنا في النيف
ils se défendaient les couleurs. زعما عرفنا باللي سيتي لان دي رون جوار وسوينا راه لابري مني اسميتك عبد القادر خالف انت لاباس بهم لا فامي عندنا شي اللي يجي ونسوي راه لابري مني كان غادي يخسر سي ان موفي بيردون سي ان غانيور سي ان acharné vraiment d'ailleurs il est connu comme un défenseur très robuste فهكذا انا chaque vendredi هذه واحد 20 30 اللي درابو الجزائر اثني فميم ولي مزيغان اثني فرق اللي مانيفيستون دونك ثلاثه زرا دينا باللي كما شريف هاكي يموت الى لوماج كيل ميريتي فهمت هذا حمار وسان دور كلي الحمد لله ميم ولي تمسفهمنا رئيس وسان يمكن شوي كونتر دينا تمسفهمنا على كما شريف تمسفهمنا على ديال السبور معنا ديال الحاجه نظن الا قسم قدر ترى ان شاء الله كان سليم اتسكتو تاكي ديال لاكابيلي اتشمت ركازن بركات تشمت كركازن الا كثر انفنو شوف دي باس سوليد انفنو على العوايد تزرين انفنو على العوايد العراش فهمت فازوك لي لو ريسبي لا ديموكراسي ما كاينه ساكي وحق ربي ما يغاضي ذاك اللي غاض محشريف بعثي حمار بعثي حمار بتنميتي كيك مصطفى مازو تنمير تمقرات ما سعد الواب فرسي وزاكشي تخمض ان بوبليكاسيون فوتونس الفيسبوك هنا كان تيمو ساعه 30 سكوند مون شغاليف فور كازاكاتي حمار محشرف حناشي يونو لي زميره ديالي هذا شويه يخدم لا جي اس كا بيرسونيلمون الى عمري 40 سنه 20 سنه في لا جي اس كا سنه سو واحد محشرف حناشي سي لو ا ما كونيسونس سي لونترينور سي لو بريزيدون دان كلوب كي ا بلوس دو تيتر دونك لوين فرح لنا طاس القبايل سي لي تيتر سوا لي شامبيونا سوا لا كوب دالجيري ميم سوا لي كوب دافريك سي اون بيرت pour le foot. Moachirif n'a pas contribué uniquement à la Kabylie, mais aussi la GSK à l'époque. Elle a été une pépinière pour le football algérien. Le football national. Elle a été une pépinière, une école qui donne des bons joueurs, des grands joueurs pour l'équipe nationale. Donc, Asnini a forbé. Et il faut capitaliser Moachirif Hanachi depuis des années pour le foot, soit à la Kabylie, même au niveau national. هذا حمار بلا لا من سوري زعل ما تفعل فوتبول مي سور سون محسن سلا سي سو موا سينا تيغار بيان ديغار باسينس ديغار حما سي فور بيان وشلتي سنديزنا ربي صفا qui sont à travers les télévisions, bien sûr, j'étais une vraie fan de la JSK, évidemment, puisqu'il n'y a pas que le Adel, la JSK, c'est tout un combat, le combat identitaire et culturel, la Kabylie. Donc, je rejoins c'est vraiment dommage que Irgazen arrive nous التجارة سنسبب ثشمتنا إنه أقلقنا et d'ailleurs دوا جيدا طان يجي صار يميكسار يزوران وذافون كسموش القبائل الرجازة ديفدن هذه فنون أخطر مطوط أسبب أي مثال تخدم إيوا كنيا أثمثنيس وشبونات في الخارج سيد جاد يخدم ساعات القبائل أثير رحمة ربي ان شاء الله ديفكار ربي الصبر كي كيحملني القبائل المراه خاطر نبيرديان سي كيلكان دونتر نو دونك يعطيكم الصحة مساء عزيز نعنيك ساعة 30 سكوند كان نورماجي مثلا حنا محسن حناشي يعني محسن حناشي سننتاك القبايل سننتاك ويديك تابع لا جيسكا اما كدنا هنا لا جيسكا ماشي كان دادال ماشي كان السبور معنا لا جيسكا النيف تمازيغ تيموزغا الحرمه والدرابو يمازيغون لا جيسكا فيكولي يعني لو كومبا امازيغ a été véhiculé par la JSK dans les années 70, dans les années 80. Et le Poyagui, Moachirif Hanachi, il brise vraiment, il s'amène ça comme les joueurs de la JSK. Mais qui est Moachirif Hanachi, tu vois l'air du stade où il y a Ramadan Salim Asmim Sayyid, Mougrafid Daki 2 fois, vous avez oublié Hadik. Ça fait pas longtemps, واحد المراكناس بواسنا ويبغى نجي المقرا ديال فرنسا نكيك تروحوا نغورس بيان سور كي يتسالوين نهضر كي 5 كارت 20 مينوت اي جو سافي بلي كي انت مالاد فريق كندا تسمي كثير
اني دينا مصطفى يعطي الصحه 30 اجمع عزيزي شغال وقت 10 سكوند كان هنايا الى ديال لا فرنسا كي اسمي ذا سينا محشرف حناشي علي كافي qui était contre le congrès de la Sommameth Hamarbi الكلي ينايس لا كوبا بي مزديف كلا كوب ينايس لا كوبا كي جفي لا ديديي اعطان رمضان طرا بيان دوك نحبسوا ولا كي الفالا ديدي عبان رمضان تنمير ديك مساع زعرب تنمير ديمقراطيك مع جيزان لكن شكراتا سيت مثلا لوك ذا يستمع مساع زعرب شكراتا سيك ما مساع عبد الوهاب فرساوي تنمير ديمقراطيك ما مساع ليلى منصور تنمير ديمقراط او مع جيزان بيان سور السؤال مصطفى مع جوزي انا غمسي دينا كودين سيتي زيوزان كونيت مثلا تسمع مشكلة سيميت قم ديكون في كاميرا تمزوحتي كتنير نادي حمار بي محشرف حناشي مي كوندوليونس لا فامين جي اس كاي مازال مرة عند ملان كنا مثلا نكمل هنا ربي والسلام عليكم.